بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين اللي الله أكرمنا وعاد علينا بهذا المشروع، والحمد لله استفدنا مشروع من نماعز، والحمد لله بنتمنح منه من جميع الألبان والزبدة والجبنة، والحمد لله وبنزبل الأرض منه، وبنشكر الجمعية اللي كانت السبب في تبرعها. الله يمد في عمارهم ويعطيهم يا الله، وكل سنة وهم سالمين ودايمين هم وعيالهم، بارك الله فيهم، الله يمد في عمارهم.